إليك وصفة جديدة وشهية من ماجي. اتولدت في مدينة ساحلية في المغرب وكبرت على عشق الأسماك، عشان هيك أنا بحب إنه أعمل أسماك بكثرة لأولادي وعيلتي كل أسبوع. فاليوم راح أعمل لهم سمك كالاماري محشي بطريقة كتير جديدة. بس خلونا الأول نقطع الطماطم، يعني حاولوا تصغروها قدر الإمكان. بنحطها في بول على جنب، وبنفس الطريقة بنقطع الروبيان كتير صغير. بنضيفه للحشوة، بنضيف الحلومي تشيز أو جبن الحلومي، بنضيف أيضا البقسماط، كمان بضيف شوية بصل مفروم ناعم، شوية شطة، بحب الأشياء الحارة كتير أنا. بضيف شوية زعتر، بنضيف كزبرة ناشفة، السمك يعني الكمون، رشة كمون ورشة فلفل مجروش. وعشان نربط الحشوة محتاجين نضيف عامل ربط اللي هو بيضة. بنخلط الحشوة مليح، وعشان الطعم يكمل لازم نضيف مكعبين مرق دجاج من ماجي. بندوبهم في مي حار، بنضيف نص كمية مرق الدجاج ماجي للحشوة، وبنحتفظ بالنص الثاني لتحضير الصلصة. الماجي والمي الحار بيساعدوا على ان الجبن الحلومي يدوب في الحشوة. خلاص الحشوة ناعمة وكتير ريحتها تجنن. بنجيب الكالاماري وبنبلش نحشيه. بتحكم بالحشو اكتر بايدي. انا سخنت حلة على النار وبنحط فيها الكالاماري. ريحة الحشوة كتير رائعة لياخد لون ذهبي. بعد ما بيتحمر بنضيف له باقي مرق الدجاج ماجي، بنضيف له شوية مي، بنغطيه وبنخليه لينضج لمدة 15 ل 20 دقيقة. وآخر شي بنضيف عصرة ليمون حامض. ما في أحلى من طبخة حلوة ولمة حلوة تختمي بيها يومك، وألف هنا وعافية. لهاد الوصفة والوصفات أكتر تبهر وتلم كل العائلة، زوري صفحة ماجي الريبية على الفيسبوك. تجنن. بنجيب الكالاماري وبنبلش نحشيه. بتحكم بالحشو أكتر بإيدي. أنا سخنت حلة على النار وبنحط فيها الكالاماري. ريحة الحشوة كتير رائعة لياخد لون ذهبي. بعد ما بيتحمر بنضيف له باقي مرق الدجاج ماجي. خلونا الأول نقطع الطماطم، يعني حاولوا تصغروها قدر الإمكان. بنحطها في بول على جنب، وبنفس الطريقة بنقطع الروبيان كتير صغير. بنضيفه للحشوة، بنضيف الحلومي تشيز أو جبن الحلومي، بنضيف أيضا البقسماط، كمان بضيف شوية بصل مفروم ناعم، شوية شطة، بحب الأشياء الحارة كتير أنا. بضيف شوية زعتر، بنضيف كزبرة ناشفة، السمك يعني الكمون، رشة كمون ورشة فلفل مجروش. وعشان نربط الحشوة محتاجين نضيف عامل ربط اللي هو بيضة. بنخلط الحشوة مليح، وعشان الطعم يكمل لازم نضيف مكعبين مرق. إليك وصفة جديدة وشهية من ماجي. اتولدت في مدينة ساحلية في المغرب وكبرت على عشق الأسماك، عشان هيك أنا بحب إنه أعمل أسماك بكثرة لأولادي وعيلتي كل أسبوع. فاليوم راح أعمل لهم سمك كالاماري محشي بطريقة كتير جديدة. بس دجاج من ماجي. بندوبهم في مي حار، بنضيف نص كمية مرق الدجاج ماجي للحشوة، وبنحتفظ بالنص الثاني لتحضير الصلصة. الماجي والمي الحار بيساعدوا على ان الجبن الحلومي يدوب في الحشوة. خلاص الحشوة ناعمة وكتير ريحتها